عتبنا على النواب، عندنا اثنين نواب، عندنا استاذ حيدر الشيخان ورغد والست رغد. زين. ما قاعد نشوف منهم كل دعم للرياضة. زين. كل دعم ماكو. باوع هاي ماكينة مال الملعب تشوفها صار لها 4 سنين، ما ادري 5 سنين عطلانه. شنو هاي شغل هاي الماكينة؟ هاي الماكينة شنو شغلها؟ شغلها على الثيله، حبيبات تنظف الملعب. يعني تعيد الشكل مال الثيله. تنشف. هاي ماكينة شرفك. استاذ فلاح، وين الشغل؟ كابتن، خلينا نمشي علي، مشينا. خلينا نمشي اذا استاذ سعد ويانا، اذا تطلع قدامي استاذ سعد براحتك. استاذ عماد، خلينا ناخذ لنا هم انا وياك، انا استغل وجودك كابتن عماد أستاذ فلاح. للمنشاه هذا وياي استاذ سعد. خدمتك انا. هسه هذه المنشاة قلت لي بس احكي لي على هاي هاي الآلية. السيارة. الآلية. هاي السيارة مال الحبيبات، يعني يخلي بها حبيبات تطرش على الملعب. ما قاعد نشوف منها اي فائدة. اي فائدة بالملعب، من جابوها لحد الان نفس مكانها. وين؟ ليش يعني ليش ما يشتغلون بها؟ ليش ما يشوفون شنو سببها؟ ليش عطلانه؟ زين، المسؤولين ليش ما يجون هنا المسؤولين؟ مو انا قلت لك عتب عندنا على الاستاذ مؤيد وهو هم له عتب علينا. لان احنا ما قاعد نتعاون وياه. الشغل هاي الآلية هاي وحدة. هاي وحده. زين، هسه الشغلة هذا الثانية المدرجات. المدرجات تقريبا صاير له يا المدرج ايه. المدرج صاير له تقريبا 5 سنين او 4 سنين من وقع. زين زين. احنا بنريد شيء يكون يشتغلون به، انا هسه قلت لك انا قاعد احكي واتعب روحي بس كل شيء ما يصير. الله. ماكو تغيير. كابتن عماد، الكباتن اثنينكم، بما انه انتم اريدكم وياي لارضيه الملعب. ارضية الملعب تعبانة تعبانة تعبانة، لا تسولف لا تسولف بيها، تعبانة كلش تعبانة كلش، لا تسولف ولا هاي تتعب. الصحية الطبية. تعبانة الى درجه الملعب يعني بالاجمل كله تعبان، يراد له ادامه وصيانة. زين، يعني اذا ما نتعاون علي كل احنا، وخاصة نطلب من استاذ حيدر شيخان والست رغد يدعمون الشباب والشباب بالملعب ويرجعونه نفس ما كان. او على الاقل نسبه 50% من عنده، صدق الرياضة نقول شوي تتحسن. الله يحفظكم. غير شيء لا والله لا. ربي يحفظكم كابتن. ممنون. كابتن علي، اريد اسالك ربي.